السلام عليكم. معكم اليوم عبد الهادي ميري. اليوم غنشوفوا لو سيستيم دو سسبونسيون. هاد لو سيستيم دو سسبونسيون كيتستعمل في السيارة باش يقوم بامتصاص الصدمات الناتجة عن تشوهات سطح الأرض، والدور ديالو كينقسم جوج ديال الأدوار. Il garantit une bonne tenue de route en maintenant un contact permanent entre les roues et le sol. كيخلي واحد التواصل مستمر ما بين العجلات ديال السيارة وسطح الأرض. الدور الثاني كيفلتري لنا هادوك لي زوسياسيون ديال لي غو، دونك كيقوم بعملية تصفية الذبذبات ديال العجلات باش يعطينا الكونفور ديال لي باساجي، وحتى الحماية ديال الأعضاء الميكانيكية ديال السيارة. مبدأ الاشتغال ديال هاد السيستم هذا كيقوم على الاستعمال ديال مجموعة من الأعضاء الميكانيكية والعناصر الميكانيكية أو لا الغازية اللي كتكون قابلة للتمدد. دونك ce sont des éléments élastiques qui sont interposés entre la carrosserie du véhicule et les trains roulants. من بين هاد les éléments كنقدروا نلقاو les barres de torsion, ressort hélicoïdaux, masse de gaz, sphère par exemple اللي كتستعمل في لا مارك Citroën أو لا ressort Alain. دونك هاد المجموعة ديال العناصر الدور ديالها انها كتابسوربي هادوك لي شوك اللي هما ناتجين عن تشوهات سطح الارض. دونك ce sont des chocs provoqués par la déformation des surfaces des sols. Donc, la suspension des véhicules ne se résume pas aux ressorts et amortisseurs. Les pneumatiques font partie intégrante de la suspension ainsi que les sièges du véhicule. Donc, ملي كنهضروا على سسبونسيون ما كنقولوش ان لي زامورتيسور او لي روسور هما لي زيليمون برينسيپو في لا سسبونسيون. كنقدروا نلقاو حتى لي بنوماتيك لي غو او لي بنو، هذيك لا ماس دو غاز اللي كتكون فيهم او لا ماس دير اللي كاينه فيهم جو ان رول دو سسبونسيون. لي كوسان او بيان لي سياج، حتى الكوسانات ولا مقاعد السياره كيلعبوا واحد الدور في لا سسبونسيون. هنا غنشوفوا الكومبورتمون ديناميك دان فيكل. شنو هما لي موفمون اللي كتقدر دير السياره؟ يعني كل موفمون عنده واحد الاسم او لا كل حركه عندها واحد الاسم. اول حاجه خاصنا نعرفوا انه كاين واحد 3 ديال لي زاكس اللي عندهم علاقه بهذا الكومبورتمون ديناميك دان فيكل. عندنا لاكس الاول او اكس اكس دو غولي، لاكس الثاني او ايغريك لاكس دو طونغاج، لاكس الثالث او زد لاكس دو لاسي. دونك هاد لي زاكس لو فيكول كدير واحد مجموعه ديال لي موفمون اوتور هاد لي زاكس، وكل موفمون عندها الاسم ديالها. باغ اكزومبل السياره الا دارت واحد الحركه اوتور دو لاكس دو غولي كتسمى هاد ديفورماسيون الا هاد الموفمون كتسمى غولي. دونك ce sont des oscillations de la caisse autour de l'axe longitudinal OX. يعني بحال الطوموبيل كتلعب ما بين اليمين واليسار غوش ادغوات، مره كتبون بين الغوش مره كتبون بين ادغوات، يعني يمين يسار بحال الشكل هذا. عندنا طونغاج او غالوب، oscillation de la caisse autour de l'axe transversal. يعني داك لاكس ترانسفيرسال او ايغريك، الطوموبيل ملي كتبدا تدور حول هاد لاكس يعني بحال كتوقع ليها لوسياسيون تذبذبات يعني من الامام للخلف، يعني الامام للخلف كتعطينا هاد طونغاج. بومباج ديبلاسمون دو لا كيس سويفون لاكس فيرتيكال، يعني الحركه ديال جسم السياره او لا لا كاروسري، يعني بحال هكا الطوموبيل كتبدا غادا وكتنقص كدير في البومباج غادا وكتبومبي. الموفمون اللي هي لاسي روتاسيون دو لا كيس اوتور دو لاكس فيرتيكال او زد، يعني لاكس فيرتيكال اللي طالع من الوسط يعني فيرتيكالمون من لاكس ديال او لا من المركز ديال السياره يعني فيرتيكالمون الفوق. الا دار السياره بحال دارت يمينا او يسارا والتور ديال هاد لاكس حول هذا المحور، فهاد الموفمون كتسمى لاسي. عندنا الموفمون اللي هي سويفون
Au démarrage, l'inertie provoque un basculement suivant l'axe OY qui délaisse l'essieu avant et surcharge l'essieu arrière. يعني وفي الوقت ديال الديماراج هذا الكابراج هذا كيتميز بأن لا شارج ديال السيارة كتولي محطوطة على ليسيو arrière وكتطلق ليسيو avant. دونك ليسيو avant كيتطلق وليسيو arrière كتولي لا شارج يعني كطوموبيل كتكابري. بلونجي اللي كتبقى او مومون دو فريناج ملي كتفريني بواحد السرعه الوزن ديال السياره كيولي فوق ليسيو افون دونك لا شارج كتولي على ليسيو افون اي il délaisse ليسيو اريير وليسيو اريير ما كتكونش عليه لا شارج بزاف دونك هادو هما لي موفمون اللي كيتميز بهم الكومبورتمون ديناميك دان فيكول ولي لاسي اي طونغاج السياره في لا سسبونسيون كنقدروا نلقاو انه كيتستعملوا لي غوسور ماشي كنقدروا هما ديجا كيتستعملوا لي غوسور مي لي غوسور لانكونفينيون ديالهم انهم ملي كتبقى لا سسبونسيون نعاود نرجع البريزونطاسيون ملي كتبقى لا سسبونسيون الا كانوا كيتستعملوا لي غوسور بوحدهم فالغوسور كي ابسوربي هذيك لينيرجي ديال لوسياسيون بيان ديال لو شوك ومن بعد كيعاود يخرجها دونك il absorbe l'énergie des chocs mais il restitue cette énergie دونك الطوموبيل كتبدا غادا بحال كتبدا غادا وكتنقز ب سويفون لهاديك لينيرجي ريستيتيي بار لو روسور et chaque ressort est caractérisé par sa raideur الصلابة ديالو اللي كتساوي F على X F هي لا شارج و ديفليكسيون اللي هي X باغ اكزومبل اللي كانت عندنا واحد لا شارج ديال 100 ديكا نيوتن كنقسموها على ديك 35 اللي هي ديفليكسيون كتعطينا شحال ديال لا غيدور الوحده ديالها هي ديكا نيوتن متر لامورتيسور دونك هنا عندنا واحد لا سوليسيون اننا نستعملوا لامورتيسمون مع هذوك لي روسور دونك الروسور كي ابسوربي لو شوك ولكن كيبقى غادي وكيعطينا دبدبات كيبدا غادي وكينقص دونك خاصنا واحد ليليمون اللي غادي يغالونتي لينا هذوك لي زوسياسيون ديال الروسور دونك سي لامورتيسور دونك l'amortisseur est fixé d'un côté de train roulant et de l'autre à la caisse من جهة لاصق في التران رولون ومن جهة الأخرى لاصق في لا كيس à chaque débattement un piston se déplace dans un cylindre rempli d'huile هذاك البيستون كيديبلاصا في داك السيلندر اللي فيه الزيت وهذاك البيستون فيه لي زوريفيس كاليبري باش يدوز عندنا الزيت بواحد المومون اللي هي لون بواحد السرعة بطيئة هاد لي زامورتيسور هيدروليك كنقدروا نلقاو جوج الانواع المونوتشيب والبيتشيب تقريبا ميم برانسيب دو فونكسيونمون الاختلاف كيكونوا في لي زيليمون وفي لي زافونتاج ديال كل تيب على حساب الاستعمال ديال كل تيب كنلقاو النوع اخر ديال لي زامورتيسور سو سون لي زامورتيسور ا غاز كيكون فيهم واحد النوع ديال لي غاز باغ اكزومبل كيتستعملوا في السيارات الهوت غام اوجوردي كنقدروا نلقاوهم في البي ام باغ اكزومبل فيهم لي زامورتيسور ا غاز وبيان لي زامورتيسور بنوماتيك كيتصنفوا في لا سسبونسيون اللي هما لا سسبونسيون بنوماتيك تيب d'amortissement كنقدروا نلقاو simple effet ou double effet simple effet seule détente du ressort est amorti double effet la détente du ressort rebond de la caisse et la compression abaissement de la caisse sont amortis donc في الميتريز ديال الطونغاج لا طونغاج au galop est limité par l'utilisation des suspensions de raideur différentes à l'avant et à l'arrière باش ما يكونش عندنا واحد الطونغاج يكون عندنا واحد كما شفنا قبيله ان كاين هي موفمون اوتور دو لاكس او ايغريك داك الطونغاج دونك اون افون ان اريير باش ليميتيو هاد الطونغاج كنستعملوا واحد دو تيب ديال لا سسبونسيون او بيان دو raideur de la suspension
entre les trains avant et les trains arrière, ou bien la suspension avant et la suspension arrière. Et pour la maîtrise du galop, et pour limiter les roulis, les bras, euh, pardon, maîtrise du roulis. Pour la maîtrise du roulis, des bras de suspension d'un même mission sont reliés par une barre de torsion de faible raideur, appelée barre anti-roulis. Donc, تستعمل واحد لا barre de torsion كتسمى barre anti-roulis. كنتمنى تكونوا استفدتوا شي حاجة في هاد لا فيديو بالنسبة لي ستاجير اللي عندهم هاد الموديل هذا. غير هو حنا كنحاولوا نشرحوا بسرعة على حساب الوقت وعلى حساب لا طاي ديال الفيديو. وشكرا، نشوفكم في فيديو آخر إن شاء الله.